بنتي الحبيبة، ما فهمتيش وعلاه نبكي وأنا ما نعرفش كيفاش نشرح لك. في بلادي الأب لا يبكي أبدا أمام بنته. قلت لي علاه غابت الابتسامة من بيتنا، وعلاه أمك ولات تصرخ كي نرجع للبيت في الليل. هذه البلاد بنتي ماهيش الجنة اللي وعدتكم بها ولا الحلم اللي كنا نتمناوه. باباك قرا وجاب دبلومات، لكن هذه الشهادات لا تساوي شيئا في هذه البلاد. الشيء الوحيد الذي يهمهم هو أنني نخدم ملي تطلع السمش حتى لليل. باباك قرا سنين باش يلقى روحه يخدم في مطعم يسربي للناس في النهار، وفي الليل يعس في الفندق والناس راقدة. جسدي متعب وراسي عيا بنتي، نخدم خدمتين باش نشيلكم تذكرة تروحوا للجزائر في الصيف. وليت نخاف نروح الخدمة من التعب. وأمك قالت لي أنني أصبحت شخصا آخر، أنني وليت غير قادر على المقاومة ومواجهة المشاكل. عندها الحق في كل هذا. سامحيني بنتي، مشيت لك شوش وعدتك منذ أشهر. نبكي كذلك لأنني أخاف على أخوك اللي ولا يخدم ويروح في نص الليل، وكل يوم ندعي ربي يحفظه من كل شر. ما نقدرش نقول له ما يخدمش، وأنا ما نقدرش نعطيه المصروف. البريطاني في عمومه بنتي ليس عنصري، لكنه يحبني نسوق له الطوموبيل تاعو والطاكسي تاعو والبيس تاعو، وننظف له دارو وننظف له بستانو ونغسل له تروطوارو. تركت بلادي بنتي من أجل كرامتي، وراني ندفن فيها بيدي اليوم في بلاد الناس. تمنيت لو عاونتيني بنتي باش ما نخسرش وش بقالي من كرامة. أمك تقول باللي سعدها أسود كأنها تقتل ما بقي في من روح. أحس أنني إن لم أرحل فسوف أموت مقهورا بالذل. اسمحي لي بنتي، اسمحي لي، البارح غضبتي كي قلت لك أنا لا أحتفل بعيد الأب. في ثقافتي التي أصبحت غريبة بالنسبة لكم جميعا، الأب ما عندوش يوم يحتفل به. الأب راجل يزرع السعادة والحب في داره، ولا يسأل أحد إذا ادى نصيبه من الحب والسعادة. حفلة الأب في بلادي بنتي كي يشوف الأب النور في عين زوجته وولاده العام الكل، عام من نور لا ينطفي. هذا خير عندي من 1000 تمنيات نكتبوها على بطاقة فيها الورد، نكتبوها لأن الجميع يفعل ذلك. أنا بنتي وليت ما نقرأ غير الرأفة والشفقة في عينيكم، على هذيك راني نبكي. لا تفكري بنتي باللي هذا البلاد غير عادل، ما زلتي صغيرة والمستقبل قدامك، الحياة كلها قدامك. أنت الأولى في المدرسة وأنا فخور جدا بك. هذا فقط يجعلني أحس أن قراري نجيبكم لهذا البلاد كان صائبا. أريدك أن تكوني الأولى في كلش بنتي، والأحسن في كلش، لكن لك لا لأجلي. لا يمكنك أن تستردي كرامتي، لست أنت التي سلبتها. نجاحاتك بنتي هي لك فقط. أطلب منك شيئا واحد، لا أريد أن أقرأ الرأفة والشفقة في عينيك بعد اليوم.